السلام عليكم البنات، كي راكو دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله الحمد لله. ان شاء الله نلقاكم في هذا الفيديو بصحة جيدة. Enfin اليوم جيتكم تاتاكم فاتو ديزات، جات باش غادي تعطيكم واحد النظرة على le gommage. Le gommage خوتي خواتاتي، راني نشوف في المواقع التواصل الاجتماعي، راني نشوف البنات ما شاء الله le gommage اللي راهم يديروا فيه وجوههم ويديروا بواحد المادة. هذيك المادة اختي le gommage ما نديروش بها هذيك المادة، نديروا un gommage في واحد المناطق، بصح في الوجه jamais نديروه بهذيك المادة. لخاطرش علاش؟ هذيك المادة راهي déjà هي كيما نقولوا الجلد تاع le visage، parce que حنا عندنا الجلد تاع le visage ماشي كيما الجلد تاع اليد ولا الجلد تاع الرجلين، ولا le visage راه il est très sensible، الجلدة تاعه elle est très sensible، la peau تاعها elle est très sensible. C'est pour cela ما نجموش نديرو هذيك المادة. وهاد المادة شتا هي خوتي خواتاتي؟ راهم يديروا بزاف du sel. Le sel non, c'est déconseillé. Le sel pour le visage, c'est déconseillé. C'est déconseillé. وتعطاكم فاتو ديزاد كيما نقولوا تبصمها بالعشرة. C'est déconseillé. كاع اللي رانا نلقوه البنات تاوعنا يديروا dans leur visage le gommage à base du sel، هنا تلقي ديما même pas 20 ans عندها مسكينه وعندها la peau مخرقه. علاش مخرقه؟ Parce que من بعد غادي تقول لك لا c'est les points noirs. Non, c'est pas les points noirs, c'est le sel اللي راكي ديري اختي لوجهك. وجهك ما نديروش حنا الوجه ما نديروش فيه le sel، عندنا مناطق في الجسم نديرو فيها le sel، بصح الوجه jamais نديرو le sel. الوجه نديرو فيه du sucre، و le sucre على بالكم باللي يمد واحد منها le sucre، منها ينقي الوجه، منها البشرة تولي لمعة كيما نقولوا، تعطي واحد اللمعة ويغذي البشره. Le sucre يغذي البشره، يعطي واحد الفيتامين ها للبشره. راكو فاهمين يا خوتي خواتاتي علاش راني نهضر؟ Le sucre هو تاع le gommage، le sucre هو تاع le gommage ماشي le sel. انا جيت اليوم نهضر معكم على هاد le sel اللي راكو ديروه في وجوهكم، parce que بالله عليكم le sel حنا ما نديروش لوجوهنا. تغدي n'importe salon d'esthétique غادي تقول لك le ما تلقيش عندها le sel. Le sel ديرة في حاجة واحدة اخرى، ديرها لك في حاجة واحدة اخرى، بصح في الوجه jamais نديرو le sel. شنو نديرو للوجه؟ نديرو غير le sucre ونديرو le café، كيما نقولوا le café على بالكم c'est de la caféine، هو مليح للوجه. نديرو كي تبغي ديري un gommage لوجهك par exemple، ديري مغرف تاع كافي هكا كحلة، مغرف تاع كافي ماشي نسكافي، ماشي نسكافي البنات، ما يغلطكمش الغلاط، نسكافي ماشي هو اللي نديرو به الوجه. Écoutez bien, c'est le café naturel، هذا هو تاع الوجه، مش النسكافيه. Parce que راني نشوف بلي عده youtubeuses راهم يديروا le Nescafé. C'est pas le Nescafé اللي نديروه لوجهنا، راكو غالطين البنات. Non, c'est pas le Nescafé. Moi je suis d'accord avec le café naturel, le café et encore, parce que des fois y a le café يكون فيه مخلطين فيه دايرين فيه des produits، بصح هذا le café هذا هو تاع ال gommage خوتي خواتاتي، ماشي le Nescafé. Le Nescafé ما نديروش في الوجه، le Nescafé نديروه في الشعر ماشي في الوجه، نديروه في واحد الوصفة تاع الشعر le Nescafé، ومن بعد غادي في الايام المقبلة غادي نديرها لكم تاع الشعر le Nescafé، مش تاع الوجه. Jamais نديرو le Nescafé في الوجه، parce que كاين بزاف عده بنات راني نشوف فيهم تبارك الله عليهم يديروا le Nescafé. Non, مش le Nescafé. نديرو مغرف نتاع قهوة كحلة هكا، ونديرو مغرف تاع زيت زيتون، قد اللي ديري القهوة ديري زيت زيتون، ونديرو زيت زيتون ونديرو مغرف نتاع سكر، مغرف تاع السكر مش الملح. الملح اللي راكي ديري الملح اختي خطيك منه، الملح ماشي مليح la peau، parce que حنا عندنا الوجه très sensible، الجلدة تاعه ماشي كيما الجلدة تاع la peau تاع اليد ولا تاع parce que عندنا هنا la peau تقريبا هاد la peau هادي لي هنا. هذه تقريبا تشبه تاع الوجه، بصح باش ديري له الملح jamais. لا كي ديري ولا كي تسمعي وغادي تسمعي هاد la vidéo تاع طاطاك فاتو تيزات، ما تزيديش ديري الملح. الملح راه il est pas bon pour le visage. Voilà، الملح plus tard غادي وجهك يتقب، يمد واحد الثقب هكا يخرجوا من الوجه à cause du sel. Le sel هو العدو الاول pour le gommage نتاع الوجه. Attention، fais gaffe من الملح. انا راني قلتها لكم parce que شفتها في واحد l'article، c'est pour ça راني نقول لكم باللي خوتي خواتاتي ما ديروش الملح في وجوهكم comme un gommage. Ce qu'on fait, on fait le café، le sucre et مغرف تاع زيت زيتون، وديري لوجهك وتبغي تبقي ديري دوائر، تبقي تطلعي هكا كيما نقولوا كي تقعدي ديري le gommage، en même temps تقعدي تطلعي في وجهك، تبقي تطلعي هكذا، تبقي تطلعي في وجهك. فهمتيني حبيبتي؟ Voilà، c'est pour ça بغيت ندير معكم هاد la vidéo، parce que رايحة ندير le gommage. قلت يلا فاطمة هضري معاهم على هاد ال gommage. جاتني في راسي، قلت يلا ندير مع خواتاتي هاد la vidéo باش يدوها نظره تاني، parce que شفتها في واحد l'article وتاع des Français، l'article تاع un Français قال لك باللي ما ديروش الملح في وجوهكم. الملح c'est كيما قال لك واحد، الملح من نجيبو حنا الملح naturel نجيبوه من السبخه. ها كاينه واحد السبخه، واحد الحاجة يقولها السبخه، نجبدو منها الملح. Alors que الملح non، الملح بالله عليكم ما ديروش الملح لوجوهكم، parce que الوجوه، les visages ما ليقش نديرو لهم الملح، parce que c'est pas bon pour la peau يا كلكم. Parce que c'est pour ça نشوفوا البنات تاوعنا عندهم وجوههم تقوبين متقوبين، يقول لك non، يقول لك هذوك الثقب جاونا من non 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 حبيبتي، الثقبه جاتك plus tard غادي تجيك من الملح، parce que كاين بزاف البنات اللي عندهم le visage تاعهم شته مثقب هكا مثقب. علاش؟ Parce que ما يعرفوش، هما يديروا le gommage، يقول لك رانا نديروا le gommage و ça passe pas. Parce que pourquoi؟ Parce que راكو ديروا واحد المادة وهذيك المادة تاع الملح ce n'est pas bon pour le visage. انا غادي نقولها لكم، انا je suis pas d'accord avec le gommage à base du sel. انا ما عنديش معاه، ما نديرش انايا jamais ندير الملح في les gommages تاوعي. وتاني كاينه حاجة واحدة اخرى، la tomate. ديري la tomate aussi، ديري لها des petits morceaux هكا، des rondelles، وديري ليها un peu de sucre، parce que راني خطره، روحوا رجعوا في واحد الفيديو راني درت لكم le gommage à base de tomate، درت لكم la tomate plus le sucre، دريت عليها le sucre وقعدت نحك وجهي. فهمتوني البنات؟ Parce que انا كون نقول لكم شحال عندي من عام غادي تنخلعوا. Parce que علاش؟ Parce que ما نديرش الملح jamais. ملي بديت في حياتي ندير les gommages بديت نديرهم بال le sucre et l'huile d'olive et le café. Des fois ندير غير السكر وزيت زيتون، ما نديرش حتى القهوه، parce que قال لك non non، حتى زيت زيتون نروحه et le sucre، c'est le meilleur pour la peau. تنجمي avant تدخلي للدوش ديري هذيك الخليط هذاك، elle devient comme une crème. Alors ديريها لوجهك وديريها حتى تاني لقوايمك من عنقك، وتعاودي تاني حتى لتحت حتى لرجليك. C'est très très bon، le sucre et l'huile d'olive. انا des fois mon visage ندير له غير le sucre et l'huile d'olive، c'est tout. هذا ما كان، ما نديرش، des fois j'avais même pas besoin du café، ما نديرش حتى le café. و le gommage خواتاتي شا ديرو le gommage كي يكون وجوهكم عندهم les taches، beaucoup de taches، عندهم كيما نقولوا تبغوا تجدوا la peau تاعكم، le gommage pendant un mois ديروه une fois par semaine pendant un mois، après تحبسي pendant un mois. كي يكون وجهك زعما عنده، فهمتي، عنده المشاكل، ديري le gommage à base de sucre، le café et l'huile d'olive، مغرف مغرف مغرف، c'est tout. فهمتي حبيبتي؟ و des fois قلت لكم des fois ندير la tomate. راني درت لكم، راني دايرت لكم، راني راها la vidéo درتها ça fait un moment، فوتو في les vidéos غادي تلقوها. Le gommage درته بالطوماطيس خطره درته لكم وريته لكم. و ça fait un moment درت لكم واحد الفيديو هكا بالخف، قلت لكم انا اش ندير comme gommage. هاش ندير la tomate et le sucre، ندير le sucre فوقها ونقعد نحك. La tomate راهي مليحة تاني pour le visage شيرات، فهمتوني؟ Elle est très très bonne pour le visage، فهمتوني الشيرات؟ Voilà، وهذا هو، درت لكم هاد la vidéo هذه، ان شاء الله تعجبكم ان شاء الله يا رب العالمين، وتدوها نظره من عندي وفكره من عندي، au même temps وصية من عندي، un conseil، parce que le gommage ما نديروش بالملح خوتي خواتاتي. انا je suis contre le gommage à base du sel. بالك كاين ناس واحد اخرين ils sont pas d'accord avec moi. انا pour le gommage je suis pas d'accord à base du sel، انا ما نديرهش. انا ملي بديت ندير les gommages تاوعي نديرهم à base de sucre، c'est tout، هذا ما كان. Le café، c'est pas la Nescafé، non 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 non، pas du tout، c'est le café naturel هو تاع ال gommage. Le Nescafé، c'est pour les cheveux، c'est pas pour le visage، فهمتوني شيرات؟ Voilà، وعندي تاني وصفات اخرى اخرى، وحتى تاني عندي des formations تاني نعطيها لكم هكا باش تدوها نتوما تاني في ودنيكم وتشوفوا هاد la vidéo. ان شاء الله يا رب العالمين يعجبكم. انا حبيت ندير un gommage دروك، قلت يلا فاطمة ديري معاهم هاد la vidéo باش تاني هما بناتنا يدو نظره. Gare à vous بالملح، parce que الملح ماشي زين ل la peau نتاع الوجه. بالك مليح للرجلين ولا، بصح pour la peau non، la peau تاع الوجه روحها il faut mettre du sucre، فهمتوا حبايبي؟ يلا نقول لكم bon week-end، وغدوه ان شاء الله الا قديت ندير لكم فيديو، ما قديتش ندير لكم حتى lundi ان شاء الله. يلا بالسلامة وحتى الملتقى ان شاء الله، راكو هنا في القلب. يلا تاتاكم فاتو ديزات تموت عليكم، يلا بالسلامة حبايبي.